من غير اي جيلاتين ولا اي مواد صناعية هنعمل 5 برطمانات من مربى التين وبتكلفة اقل من 75 جنيه، وهتطلع معايا المربى باللمعة والقوام اللي انتوا شايفينه ده. اول حاجة خالص بجيب 2 كيلو تين برشومي بقطعه مكعبات صغيرة كده، ولو عايزينه حجمه كبير سيبوه حجمه اكبر، يعني عادي مفيش مشكلة. بعد ما حطيت التين في الحلة بتاعتي ومقطعاه حطيت عليه السكر وقلبته كويس وما حطيتش اي مية، انا سبتهم كده مع بعض تقريبا 5 ساعات او ليلة كاملة في التلاجة. هتلاقوه نزل كمية المية اللي انتوا شايفينها دي. هبدأ دلوقتي ارفعه على النار وهسيبه لغاية ما يبدأ يغلي، هيطلع رغاوي كده على الوش. هنشيل كل الرغاوي دي عشان الرغاوي دي هي اللي بتبوظ معايا المربى. بعد كده بعد ما يغلي كويس هبدأ اضيف عصير ليمونتين زي ما انتوا شايفين كده، وابدأ اقلب. في المرحلة دي هفضل اقلب بايدي كويس عشان ما يتلسعش من الارض بتاعة الحلة. وفي المرحلة دي برضو بحب ان انا اخلط جزء كده من المربى بالهاند بلندر، او تاخدوا شوية تخلطوهم في الخلاط وترجعوهم على المربى تاني وتبدأوا تقلبوا لغاية ما هتلاقوها تتقل معاكوا وتعقد زي ما بيقولوا. وهي دافية على طول بحطها في برطمانات نظيفة ومعقمة واسيبها تبرد خالص، واقفل طبعا البرطمان، اسيبها تبرد تماما بره التلاجة وبعدين اضيفها احطها في التلاجة. وعايزة اقول لكم بتقعد معايا مدة طويلة جدا، وعايزة اقول لكم طعمها حلو قوي. اللي بيحب السكر الزيادة ممكن يزود السكر، بس دي سكرها بيبقى مظبوط جدا. كل المقادير هكتبها لكم تحت الفيديو.